إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. البركة في راسكم خوتي وخواتاتي في المغرب، خصوصا الناس ديال مراكش وشيشاوة وتارودانت وازيلال، قلبنا معاكم، عزاؤنا واحد، وان شاء الله باذن الله غادي يكونوا شهداء عند الله. الصبر الصبر الصبر، صبر العائلات الضحايا، والصبر العائلات ديال الناس اللي ماتوا، والصبر لاي واحد تاثر بهذه الفاجعة. اقوى زلزال في تاريخ المغرب بالضبط من سنة 1900. ونغتنم هذه الفرصة ونشكر اي دولة اللي عبرات على المواقف الثابتة ديالها وبرهنات ان الانسانية فوق من اي حاجه. وكنخص بالذكر دولة الامارات العربية المتحدة اللي وجهات بتسيير جسر جوي باش ينقل مساعدات اغاثية عاجله للمتضررين من الزلزال. شكرا من القلب اي دولة عزات المملكة المغربية، شكرا من القلب لاي دولة بينات باللي الصديق كيكون في وقت الضيق. انا لله وإنا إليه راجعون. قولوا لي واش العائلات ديالكم تأثروا؟